السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله اليوم هذا الفيديو هذا غيكون خاص بالانستالاسيون ديال ليسكيول سيرفر و ليسكيول مانجمنت، بويسك لا بليبار ديال لي ستاجير لقاو دي بروبليم في الانستالاسيون. الوغ غنحاولوا نمشيو ايطاب بار ايطاب باش نحيدو هاد المشكلات. الوغ كيف العاده غنحاولوا نتيليشارجيو لي دو بروغرام من الفوريوم. لو جو بونس كلشي عارف لادريس divinfo 2013.c.la. فوالا. الوغ غنمشيو ريبريك ديال تي دي دوزيام اني. فوالا، هنا عندنا ريبريك ديال اللوجيسيال. تمشيو للوجيسيال، بوي تلقاو هنايا SQL سيرفر و SQL سيرفر مانجمنت ستوديو. الوغ تنكليكو عليها. هنا غنلقاو لي دو SQL سيرفر و SQL سيرفر مانجمنت. تنختارو لو سيت الاول. فوالا تيعطينا التيليشارجمون هنايا. نتسناو واحد شوية. فوالا هنا غندخلو هاد لو نومبر هذا هنا هنا كل واحد غيعطي واحد لو كود. هذا غير بور سيكوريزي لي شوز. دخلوه ديرو اونطري يدوزكم تيليشارج. فوالا اون فوا تكتبوه ديرو اونطري يعطيكم هاد لاباج هادي. تكليكو على داونلود. وغيدوز للتيليشارجمون. فوالا هنايا غيقولك اونغيستري اونغيستري. اي فوالا غيبدا يتيليشارجا. كذلك هو مثال بالنسبه للاس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو، تا هو نفس الطريقه. باش نربحو شويه الوقت، انا ديجا هنا مانستالي متيليشارجيهم لي دو بروغرام. فوالا انا سيرفر اس كيو ال، هنا اس كيو ال مانجمنت. غنبداو باول حاجه بالاس كيو ال سيرفر، هو الاول ملي يتيليشارجا، هو الاول غنانستاليوه. دوبل كليك عليه، عطينا واحد الفينيتر. فوالا هادي دابا الانستالاسيون ديال الاس كيو ال سيرفر.
فوالا كيف ما تشوفوا معايا هنايا ابخي هاد تيليشارجمون هنايا تيعطينا واحد الفينيتر. Voilà, vous voyez pendant que le programme d'installation de l'SQL Server 2008 traitait l'opération. فوالا هنا تعطينا هاد الفenêtre هادي تنجيو هنا تنديرو انستالاسيون تنشوازي بويسكو لا بروميير فوا غنستعملو هاد البرنامج تنستعملو نوفيل انستالاسيون. قبل ما يدوز الانستالاسيون تيدير واحد لو تيست باش يشوف واش اللوجيسيال كومباتيبل مع السيستم. فوالا بالنسبه لو تيست اللي قلت لكم هو هذا تيفيريفي لا كومباتيبيليتي. فوالا قال لك كلشي مزيان هنايا. هنايا انا ريوسي كاع لي تيست اللي دار لقاهم هادوك. الوغ تنديرو اوكي باش يدوز لانستالاسيون. فوالا هنايا on va commencer l'installation هنايا غنكليكو على انستالي. فوالا هو تيكوبي في لي فيشيي ندز. يطلب منا كالك دوموند باغ اكزومبل لو نون دي سيرفور شي حوايج بحال هكا نحاولو ندخلوهم. فوالا هنايا عاود دار هذاك لو تيست اللي دار قبيله تعاود دوزيام فوا تيديرو هنا سويفون. الوغ هنا effectuer une nouvelle installation de l'SQL Server. الوغ تنديرو suivant. تيب دانستالاسيون عندنا من نغيرو فيه هنا كلي دانستالاسيون ما عندنا من كلي دو برودوي ما عندنا من نبدلو فيه تنديرو suivant. الوغ j'accepte suivant. هنا جو بريفير ديرو سيليكسيوني تو ensuite تديرو suivant. هنا تيطلب منا لو نون ديال لو سيرفر. الوغ تنديرو
بار ديفو، باش نخليه بار ديفو. و تندير سويفون. هنا ديجا عندي انا هذاك لو نون ديال هذا. الوغ غنحاولو نبدلو هنايا، نديرو 01. الوغ انستونسينا واحد لو نون هنايا ونديرو سويفون. سي ميو ديرو انستونس نومي وتكتبو لو نون ديال لو سيرفر ديالكم، حقاش غنحتاجوه ملي غنبغيو نخدمو ب لي سكيول ماناجمنت. الوغ دخلنا لو نون تما. الوغ هنا غنديرو سويفون. الوغ هنا حاولوا ما تبدلوا والو، ديروا سويفون. باردون هنايا هنا اثنتيفيكاسيون سيرفيس غنختارو، اديرو الدوزيام شوا في لي دو، ولا هنايا في ديرو الدوزيام شوا وديرو utiliser le même compte pour tout. هنايا السيستم اوكي اوتوريتي وديرو اوكي. ensuite ديرو suivant. même chose هنايا ديرو ajouter l'utilisateur actuel. يتزاد عندنا هنايا. ensuite ديرو suivant. suivant suivant. وينستالي. اون فوا تكمل هادي هاد لا باغ هادي غيعطينا تيرميني، وبهذا نكونو انستالينا لو سيرفر اس كيو ال 2008 ديالنا. فوالا كيف ما تشوفوا هاي لا باغ كملات. فوالا هنايا سكسي يلا كلشي مشاو هداك سويفون. الوغ هنا قال لنا بان هداك الشي داز هو هداك. اوكي فيرمي. الوغ هادي كانت لانستالاسيون ديال لي سكيول سيرفر 2008. ان شاء الله الفيديو الجاي غنشوفو لانستالاسيون ديال لي سكيول ماناجمنت.